لا تحصل على مشاهدات يوتيوب؟ تريد أن تكون الفيديوهات الخاصة بك رقم واحد في يوتيوب وجوجل؟ أقدم لك اليوم صديقي طريقة السرية التي أعتمدها لجعل فيديوهاتي بالمراتب الأولى بجوجل وباليوتيوب وتصدر نتائج البحث والحصول على آلاف المشاهدات. الطريقة بعد قليل، تابعوني. السلام عليكم أيها الرائعون. اليوم في درس جديد أشارك معكم طريقتي التي أستعملها لتصدر نتائج البحث في اليوتيوب والحصول على نتائج رائعة جدا وعديد المشاهدات. كما تلاحظون في عديد الكلمات المفتاحية نتصدر والحمد لله نتائج البحث الخاصة بالنيتش الذي نستهدفه، وهو نيتش ربح المال. هنا مثلا رقم 1، هنا رقم 3، هنا رقم 5، هنا لاحظ معي رقم 2، رقم 2، رقم 1. يعني عديد الفيديوهات التي نتصدر بها محرك البحث في اليوتيوب، وأكيد أنكم شاهدتم أننا نتصدر يوتيوب. فاليوم سأشارك معكم الطريقة التي أستخدمها شخصيا لفعل ذلك، لأن الطريقة ستساعدك صديقي في الحصول على المشاهدات، لأنه نعلم أنه عندما لا نجد مشاهدات لن نجد أرباح. هنا لو قمت بالدخول إلى المعلومات الخاصة بقناتي سألاحظ أنه نسبة كبيرة من المشاهدات التي أحصل عليها 30%، أكثر من 30% من المشاهدات التي تأتي قناتي شهريا هي عن طريق البحث في اليوتيوب، وهذا طبعا بفضل تصدرنا لنتائج البحث. وهذا ما يؤهلنا إن شاء الله أن نشرح لكم الطريقة. للأسف هناك بعض الناس يشرحون الطريقة بشكل خاطئ. طبعا إنسان غير متصدر لن يكون مؤهلا أن يشرح لك صديقي كيفية تصدر اليوتيوب. اليوم سأريكم خطوة بخطوة كيف ذلك. ما أطلبه منك صديقي أن تفجر هذا بالفيديو لايك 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 لايك. نريد أن نتجاوز 1000 لايك لهذا الفيديو. أولا صديقي أنصحك باستخدام أداة جوجل ترانس. لماذا أداة جوجل ترانس؟ أداة جوجل ترانس لكي نعرف هل المجال أو الكيورد الذي نريد أن نستهدفه فيه بحث أم لا. ربما أنت تكون قد أنشأت موضوع جيد ومحتوى مميز، ولكن ذلك المحتوى ليس فيه نسبة بحث كبيرة، فأكيد لن تحصل على مشاهدات. فلاحظ معي هنا لو كتبنا تيك توك أو تطبيق تيك توك انتشر كثيرا هذه الأيام، سنلاحظ في أداة جوجل ترانس أنه البحث كبير عن هذه الكلمة. طبعا هنا نقوم بعمل فلتر حسب الدولة وحسب اليوتيوب كي يعطينا المعلومات الخاصة باليوتيوب. سأترك لكم إن شاء الله أيضا مرابط هذا المقال، مهم جدا أن تشاهدوه فيه كل الأدوات التي تحتاجونها وكيفية العمل مع هذه الأدوات. فطبعا هنا نعرف أن هذا التطبيق جيد. وأيضا لو كتبنا كلمة تيك توك أو تطبيق تيك توك في بحث اليوتيوب سنجد أن هناك فيديوهات موجودة في نتيجة البحث. ماذا يعني ذلك؟ أن هذا الكيورد مميز جدا. فما سنحاول استهدافه هو أن نتصدر في اليوتيوب لجلب مشاهدات في اليوتيوب، وأيضا أن نتصدر جوجل للحصول على مشاهدات عبر جوجل. لاحظوا معي لو كتبنا تطبيق تيك توك تقريبا نسبة البحث الشهرية تتجاوز 100,000 شخص صديقي. فتصور لو كان أنت ترتيب الفيديو الخاص بك أحد هذه الفيديوهات، تصور نسبة البحث الشهري ونسبة المشاهدات التي ستحصل عليها من جوجل. هذه هي فكرتنا إذن، أن نتصدر جوجل ونتصدر اليوتيوب في آن واحد. ثانيا علينا تهيئة ذلك الفيديو لمحرك البحث في اليوتيوب. أولا ما معنى تهيئة الفيديو؟ أن نضع فيه الكلمات التي لها علاقة بالكيورد المستهدف. نواصل في نفس النيتش الذي اخترناه وهو تطبيق تيك توك، وهنا باستعمال هذا التولز يعطينا تقريبا أكثر الكيوردات التي لها علاقة بالنيتش الذي نستهدفه. فأنت صديقي تختار مثلا بعض الكيوردات، فلنفترض 4 أو 5 من هذه الكيوردات، وتحاول أن تنشئ بها ديسكريبشن تكون فيها كل هذه الكلمات
التي قام يعني هذا الموقع بعمل جنريت لها، طبعا بدون سبام، بدون حشو كلمات مفتاحية. احذروا من عمل يعني كوبي بيست لهذه الكلمات ووضعها مع بعض، فهذا يعتبر سبام، وبالعكس ربما سيعطيك نتائجا إيجابية في الأول، ولكنه في الآخر سيقوم يوتيوب طبعا بإعطائك سترايك. احذر من ذلك، فيجب أن تضعها وكأنها فقرة. مثلا نادري أنا أقدم لك اليوم صديقي تطبيق تيك توك جزائري رائع جدا وسيعجبك كثيرا، وهذا التطبيق سيتوفر مع التنزيل، ويعني سيكون بصيغة أبيكي. يعني تحاول أن تكتب كل الكلمات المفتاحية ولكن بطريقة يعني غير سبام، يعني بطريقة مسترسلة، وهذا طبعا ما سيساعدك في تصدر اليوتيوب بالنسبة طبعا للديسكريبشن. أما بالنسبة للعنوان يفضل أن تكون الكلمة المفتاحية في أول العنوان. هذا صديقي سيساعدك كثيرا في تصدر يوتيوب، أن تكون الكلمة المفتاحية في أول العنوان، فهذا مهم جدا، ولكن يجب أن تكون في العنوان. هناك بعض الناس يريدون استهداف كلمات المفتاحية ولا يضعها في العنوان، فأكيد أنت لن تتصدر بتلك الكلمة. مهم جدا أن تكون في العنوان وفي الديسكريبشن. كمثال عملي عن ذلك، لاحظ معي صديقي مثلا كتبت يعني او الكيورد المستهدف هنا هو الربح من انستغرام، فطبعا الكلمة المفتاحية في اول الفيديو في اول عنوان الفيديو، ايضا الكلمة المفتاحية موجودة في الديسكريبشن، وهذا مهم جدا يعني ان تكون الكلمة المفتاحية في الديسكريبشن. اما بالنسبة للمعلومة المهمة جدا التي ربما كنت شخصيا اشاركها، ولكن هناك تغيير وتحديث في يوتيوب منذ مدة وجيزة، وهي عن طريق التاجز. هل التاجز تساعد في تحسين الفيديو الخاص بك في محرك البحث؟ بالنسبة للتاجز طبعا لم يعد لها أي قيمة في السيو أو في تصدر محرك البحث في اليوتيوب، وهذا تأكيد من شركة يوتيوب في قناة يوتيوب كرياتور انسايدر الخاصة بالقناة الرئيسية لليوتيوب. يعني يمكنكم متابعة هذا الفيديو الخاص بهم الذي يؤكدون فيه أن التاجز لم يعد لها أي تأثير بالنسبة لتصدر محرك البحث. ربما ستسألني لما أنا شخصيا أستعمل التاجز، فقط أستعملها لأشاهد حسب التول الخاص بفيد الكيو ترتيبي كي أتابع دوما ترتيبي حسب اليوتيوب، ولكن التاجز يعني لم يعد لها أي قيمة في تصدر اليوتيوب، هذا طبعا حسب تصريح الناس المختصة في يوتيوب. إذا هنا الخطوة الثانية، كيف أجلب مشاهدات عبر محرك البحث في جوجل. كما قلت منذ قليل، لجلب مشاهدات عبر محرك البحث يجب أن يكون النيتش الذي تستهدفه فيه فيديوهات تظهر في جوجل، يعني أولا حتى تكون مهيئ لمنافسة هؤلاء الأشخاص. ويعني للمنافسة فهناك طريقة ذكية جدا. لاحظوا معي، لو كتبنا الربح من انستغرام عدا المقال الخاص بنا ستجدون الفيديو الخاص بنا اخوتي، يعني الخاص ب يعني الربح من انستغرام متصدرا في جوجل. فكيف ذلك؟ ببساطة هنا عن طريق هذه الكلمات. نعم، إنها الكلمات التي لها علاقة بالبحث. هذه الكلمات لو قمت يعني بإضافتها في الديسكريبشن بطريقة يعني حقيقية وليس بطريقة أوتوماتيكية، يعني لا تقوم بنسخها ولصقها، بل حاول الجمع بينها أو بين أغلبها في فقرة واحدة، وبذلك صديقي ستزيد فرصتك في أن تكون في محرك البحث جوجل كي يظهر الفيديو الخاص بك. عدا ذلك أيضا ما يساعد في ظهور أو إعطاء إشارات جيدة لجوجل أن تقوم بوضع هذه الفيديوهات الخاصة بك في المدونات. إن كنت تمتلك موقع أو مدونة، وضعها في تلك المدونة يساعدها كثيرا في إعطاء مصداقية عبر جوجل، ويساهم أيضا في نسبة ظهورها في محرك البحث. لاحظ معي نفس الشيء لو كتبنا الربح من اليوتيوب 2019 نفس الشيء،
يعني الفيديو الخاص بنا يتصدر يوتيوب، وأكيد لاحظتم عديد الفيديوهات الخاصة بنا تجدونها في محرك البحث جوجل. فهذا هو شرحنا لهذا اليوم صديقي، لتحصل على عديد المشاهدات عبر تصدر جوجل وتصدر يوتيوب في آن واحد. لا تبخل علينا بلايك، نريد أن يتجاوز هذا الفيديو 1000 لايك. شكرا لكل من دعمنا، شكرا لكل من يتبعنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.